القرآن يهدي للتي هي أقوم. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم
أحسنت يا شيخ ما شاء الله، ما لهذا الجمال، وصوتك جميل ما شاء الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان رجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين. الله حلاوة ما فمحونا الليل وجعلنا آية النهار وجعلنا الليل والنهار آيتين. وجعلنا الليل والنهار آيتين. الله الله ما شاء الله. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا هذا جمال. الله يفتح عليك. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وجعلنا الليل والنهار آيتين
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في عمرك. وكل شيء فصلناه تفصيلا. ما شاء الله الله. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. الله ما شاء الله. ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك
भाई बैठ जाए कैसे नहीं बैठ जाए बैठ के दाद दे जज़ाकुमुल्लाह माशाअल्लाह बैठ जाए जज़ाकुमुल्लाह अभी पढ़ने दे इंशाल्लाह पढ़ेंगे खुल के पढ़ने اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما يعلم لا ما شاء الله لا ما شاء الله اللهم ديك يا شيخ صدق الله